السلام عليكم، مرحبا بكم الأولاد القناة متاعكم زيد تكنو سكول. كيما تفاهمنا معناتها باش نصلحو اليوم ليكزارسيس 2 في البارتي بتاع لامبليفيكاتور لينيير انتيغري، وهذا ليكزارسيس 2 هو البارتي اللي جات في باك 2019 برينسيبال. دونك نقراو l'énoncé. Donc la température de séchage des éléments de feu fabriqués doit être comprise entre 50 et 70 degrés Celsius. Le capteur de température utilisé est une sonde PT100 constituée principalement d'une résistance en platine RT variable avec la température T en degrés Celsius selon la loi RT égale à 100 plus 0,39 fois T. Le chemin du circuit figure 5 est à base d'amplificateur linéaire intégré supposé parfait, permet de commander le fonctionnement de la résistance chauffante du four de séchage RCH de façon que l'on maintienne la température T dans la marge 50 degrés Celsius 70 degrés Celsius. B. Donc قبل نمشيو لي كيستيون، دونك لهنا يلزمك انت عندك القدره باش تفرق اش عندك، باش على الاقل يبدا عندك رؤيه واضحه. دونك لهنا عندي دونك لهنا جوست هاني باش دونك عندك السيركوي هذا. دونك شنو نلقاو فيه؟ نلقاو فيه لهنا عندك تونسيون في لونطري وتونسيون في السورتي، ولهنا نلقاو عندي بوكل فيرمي معناتها هذا اون ريجيم لينيير. بي الزوز الاخرين اللي هما هذا وهذا، دونك نلقاو ما عندهمش بوكلاج، معناتها عندي فينا ريجيم لهنا في ريجيم لهنا في الساتوري ولهنا في اللينيير ريجيم لينيير. به لهنا باش نلقاو عندنا باسكو، ولهنا كالعادة نرجعو لنفس الحكاية الكلاسيك اللي شفناه في الكور. عندي لهنا ترانزستور، ولهنا عندي بوبين كي va commander contacteur 1Ka. به دونك نمشيو دونك لهنا نبداو في الريبونس بتاعنا. دونك أول كيستيون قالك montrer que U2 égale à 9 plus 9 fois 10 moins 3 fois RT. دونك لهنا نجيب هنا نقول دونك لامبليفيكاتور لهنا دونك هذي على شنو دخلت على البلوس. دونك امبليفيكاتور عندنا نون انفرسور، امبليفيكاتور نون انفرسور. دونك القاعدة نتاعو كيما وريتكم في الريزومي نيميرو 1. دونك U2 égale en fonction de U1. نشوف ال U1 على شنو دخلت، نلقاها دخلت على البلوس، نحط هنا بلوس حل بارونتيز. دونك في البوكل عندي RT، برا من البوكل عندي R1، وهذا السيركوي الوحيد اللي نعملو معاه بلوس 1. واضح بلوس 1. باهي نجيو لهنا. دونك هو يحب لهنا ليكواسيون اون فونكسيون دو RT، معناتها عبارة لهنا باش نعمل ديفلوبمون لهنا باش يعطيني لهنا U1 plus U1 sur R1 fois RT égale 9. donc ال U1 قداش عطيه لنا هو؟ عطينا 9 plus 9 sur R1. هاو ال R1 1 كيلو أوم معناتها 1000 أوم 10 puissance 3 fois RT. في الآخر خرجت لنا ريزولتا U2 égale 9 plus 9 10 moins 3 fois RT. donc هذه كيستيون تري سامبل مع الناس الكل تنجم إذا كان قادرة باش تخرج لي زيكواسيون ديريكت كما شفنا في الريزومي. باهي نمشيو لكيستيون 2. دونك عندنا دي زابليكاسيون. دونك عندك ال RT هذيك عندنا القاعدة بتاعها.
القاعدة تقول 100 plus 0,39 fois t. Fois t, t est 50, t'as un résultat égal à 119,5 ohm. Kif l'année. 100 plus 0,39 fois 70 égale 127,3 ohm. Le U2, donc là, on a la valeur de RT في القاعدة اللي عطاها لنا. Donc l'année تولي 9 plus 9 10 moins 3 fois RT fois 119,5. Né kif 9 plus 9 fois 10 moins 3 fois 127,3. Donc le résultat l'année تطلع لي 10,0755 l'année تطلع لي 10,1157. Bien sûr, l'année volt. B. نمشيو توا للكيستيون 3. قالك on donne les valeurs des tensions de seuil VS1 égale à 10,2 et VS2 égale à 10. Analysez le fonctionnement du circuit de contrôle de la température en complétant le tableau ci-dessus. B. Donc هنا التابلو هذا كله عنده علاقة كان باللي كومباراتور سامبل سوي. وديما التلميذ هنا يدخلها بعض. علاش؟ شوف خاطر لهنا انت tu vas comparer par exemple نبداو بالاكزومبل الاول باش نسهلوا العملية باش نعملوا كل حاجة avec couleur. Donc هنا on va comparer U2 avec VS2. اليوم عندهم علاقة بشكون؟ عندهم علاقة بالكومباراتور الفوقاني. دخلنا له VS2. Donc لهنا عندك VS2 ولهنا عندك U2. Donc لزوم شكون دخلوا؟ الزوز دخلوا لهنا. Donc هذا ما عنده حتى علاقة هذا بالكومباريزون. اوكي هذاك ما عنده حتى علاقة بالكومباريزون. دونك الريزولتا نتاعك انت لهنا الاولى باش تحط لهنا ولهنا اوتوماتيكمون تحط صفر. باهي هات نمشيو لنفس السيركوي باش نقارنو لهنا VS2 مع الU2. دونك الريزولتا نتاع الكومباريزون باش تحط لهنا كيف في السيركوي في الكومباريزون الثاني باش نقارنو الU2 مع VS1 والريزولتا باش تحط لهنا. وفي الثالث اخر كومباريزون باش نقارن اللي هو نتاع بيان سور تاع لامبليفيكاتور اللوطاني كيف لهنا عندك اليو 2 مع الفي اس 1. دونك هنا باش نحطو الريزولتا لهنا. دونك هما 6 كولون رامبلي 6 كاز رامبلير مي اون رياليتي هما 4. دونك كل واحد عنده الكاز نتاعو والاخرين ماهمش داخلين في الكومباريزون ياخدو صفر اوتوماتيكمون. خاطر انت لهنا باغ اكزومبل لوطا قارن فيها هذوما الزوز اللي هما تابعين لومبليفيكاتور لوطاني كومباراتور لوطاني. دونك هذي موش تابع كومباريزون هذي باش ياخذ صفر اوتوماتيكمون. باهي نمشيو توا لهنا نبداو نخدمو. دونك لهنا باش نحاول باش نسهلو عليكم. دونك البارتي الاولى هذيا باش نعملها بالبليسير هي اللي تابعه لي كومباراتور ريزولتا دو كومباريزون سورتي تاع كومباراتور هذي الكل. البارتي الثانية هذيا هي on va s'intéresser على الباسكول وبعدين فوا بعد يجيك ترانزستور جوست نفضل المشكل البارتي الاولى تتسال. باهي نرجع للكومبار. قالك لنا يو 2 في اس 2 سوبيريور ا يو 2. باهي الفي اس 2 نشوفوها على شكون دخلت على البلوس. معناتها اللي دخل على البلوس اكبر من اللي دخل على الموا اوتوماتيكمون اليو 3 هذيش باش تاخذ الفالور الكبيره. دونك تاخذ 12 فولت. نجي لهنا نحط 12. باهي تو لهنا اللي دخل الفي اس 2 اصغر من اليو 2 اللي دخل على بلوس اصغر من اللي دخل على موا معناتها الفي دي باش تجيك نيجاتيف. دونك هذه باش تاخذ دونك تاخذ الفالور لوطاني بولاريزاسيون. دونك لهنا اوتوماتيكمون باش نحط صفر. باهي نجيو تو لهنا قالك
VS1 supérieur à U2. Donc, je suis comparateur الثاني تو. قال لك VS1 supérieur à U2 معناتها directement U2 اللي تخلى على البلوس أصغر من اللي تخلى على الموا. اللي تخلى على البلوس أصغر من اللي تخلى على الموا. دونك اوتوماتيكمون باش نحطو لهنا نحطو صفر. ولهنا اللي دخلت على البلوس اللي هو اليو 2 ركزوا معايا لهنا عندك اليو 2 هاو اليو 2 ريتو هذا اليو 2 على شكون دخل هذا اليو 2 دخل على البلوس. ديما انت قول كاين اللي يدخل على البلوس اكبر من يدخل على الموا هذه اوتوماتيكمون باش تاخذ الفالور هذه. كاين اللي يدخل على البلوس اصغر من اللي يدخل على الموا هذه باش تاخذ الفالور هذه. دونك نجيو لهنا نحطو 12 فضيناهاش لهنا. دونك كنرجعو نثبتو اليو 3 الكوموند الاس باش نحاولو ننظفوها شوية دي. دونك اليو 3 تعمل في الكوموند تاع الاس واليو 4 تعمل في الكوموند تاع الاس. دونك لي فالور نتاع اليو 3 باش نحطوهم للاس واليو 4 باش نحطوهم للاس. دونك نجي لهنا شوف نعمل دونك لهنا اليو 3 خذات 12 دونك هذه باش تاخذ 1 واليو 4 خذات 0 دونك هذه باش تاخذ 0. لهنا 0 0 لهنا 1 0. دونك لهنا عندنا لي فالور اللي دخلوا الباسكول بي. دونك الباسكول دخلت لها لهنا 1 والاس عطيتها 1 والار عطيتها 0. دونك الفالور اللي باش تلقاها لهنا اوتوماتيكمون سي كوا اوتوماتيكمون باش تلقى 1 بي. دونك جيت الاس 1 هذا طفيته عطيته 0 دونك يصير ميموريزاسيون. دونك اون فا غاردي الفالور هذه باش تقضي بيدا لهنا وتوا يقلبنا. دونك جينا الار عطيناه 1 دونك اوتوماتيكمون باش يصير لهنا باش نلقى فالور 0. دونك بالطريقة هذه دونك الكيو هي داخلة اوتوماتيكمون ماشي للتير. دونك تير هنا باش نلقاو ساتوري بلوكي وهنا الكا 1 دونك تي ار اللي ساتوري لهنا باش نلقاو يخدم هنا 0 ولهنا دونك الكا 1 خدم الكا خدم دونك لهنا باش نلقى عندي 220 لهنا 220 ولهنا مخدمش دونك 0 فولت. دونك هذا بالحوايج اللي الواحد لازم يركز معاهم شوية باش يحاول يترين عليهم. هذا دونك ليكزارسيس ستيل تاع ليكزارسيس هذا جا 4 ولا 5 مرات في الباك اونتر 3 و 4 فوا هذوما اللي معناتها في مخي تو نفكرهم بالضبط. جا هذا 3 فوا متأكد منه. باهي نمشيو توا الكيستيون 4 قال كومبليتي لي كرونوغرام سي كونتر à partir des résultats de la question 3. باهي هذايا كيما باش نخدمو احنا اوتوماتيكمون بالتابلو هذا. دونك لهنا على خاطر عندي لهنا الاوترو لهنا عباره شوش عندي لهنا عندك الاوترو عباره نقولو احنا الاس والاو 4 هي الار والاو ار سي اش هي الكيو الريزولتا نتاعنا. باهي مع العلم فما حاجه ناقصه. الحاجه الناقصه هي هذه جوست هنا نسيت ما حطيتش غير الكورب هذه تبدا من هناك. الكورب هذه باش تبدا من هنا دونك في لينونسي في الباك حطوها الكورب تبدا من هناك. باهي باهي نبداو يا سيدي نجاوب واحده واحده باللوجيك اللي عندي لهنا. باهي قالك يا سيدي قالك التمبيراتور تي هذه باش نبدا نجاوبو حسب الموجود في دونك تمبيراتور نخدمو بالاصفر. دونك تمبيراتور تي 2 inférieur à 50. Ok, donc température inférieure à 50 شو يصير لهنا حسب التابلو هذا. دونك عندك هذه واخدة 12 وهذه واخدة صفر. دونك لهنا كيفني température في الزون هذه كل inférieur à 50. دونك لهنا عندك هذه خذات 12
وهذي واخدة زيرو. هكا ولا باهي. نجيو تو لهنا في الواحد اللي بعد، قالك التمبيراتور اللي كومبريز ما بين 50 و 70. باش نبدل الكولور، باش نخدم بالبيستاج. دونك لهنا هكا واش تيصير لهنا. دونك هذه باش تهبط صفر، زوز واخدين صفر، وهذه بطبيعتها باش تقعد صفر. هما زوز واخدين صفر، بقيتهم معاهم لهنا كيف كيف الفوق لهنا. باهي نجيو لكا باهي شوية عاد هنا فما حاجة نسينا من شوية متثبتناش فيها. دونك هو يحكي تو على ال URCH اللي هي ال URCH عبارة لي فالور تاع الكو. دونك لهنا باش يصير في الحالة هذي ننظر للكو، ننظر لي فالور هذوما. دونك لهنا عندك 220. دونك هو بطبيعته حط هنا الفوق لهنا في 220. دونك لهنا 220. وقت اللي زاد الزوز ولاو صفورة في الانترفال هذا الوسطاني الأخضر. دونك كيف كيف لهناش عندي 220. باهي تو لهناش صار في الكاثير قالك تي سوبيريور ا 70. تي سوبيريور ا 70. دونك اللي هو الكا الاخر بكل باش نعملوه بالأورانجي هذا. دونك لهناش صار، لهنا عندك هذه في صفر وهذه طلعت للآن، وهذه بيان سور حط صفر راهو لهنا هاك. باهي لهنا باش تصير المشكلة صغيرة. شنو المشكلة الصغيرة؟ باهي دونك أنا كاين باش نقعد نخدم على أساس عندي باسكول. شوف على خاطر إلى حد الزو اللي نخدمو فيه احنا توا هذا بكل ريتو لي كورب نتاع لي كولور، معناتها ليفولوسيون تاع الكورب elle suit التابلو بالضبط. ريت ليفولوسيون تاع الكورب اللي عندي اللي اون تران دو سويفر التابلو اللي موجود لهنا اللي نخدم فيه لهنا هكا بالضبط. هذا بكل باهي. بينما كي باش ندخل تو في الزون هذه، في الزون الثالثة أنا باش نعملها بالأزرق، باش يصير لهنا ما عادش عندك نفس ليفولوسيون تاع الكورب. دونك تو انت رجعت لهنا في الانترفال انه عندك لهنا 50 strictement inférieur à t strictement inférieur à 70. دونك عندك زوج حالات لهنا في الكا هذه تو باش يصير لك زوج حاجات اللي هما باهي. كاين انا تو باش نرجع للحالة الوسطانية هذه اللي موجودة في وسط التابلو، مش الحالة هذه اللي أنا عملتها. سلسلة لهنا اوتوماتيكمون باش نعاود نكوبي لي فالور اللي عندي غادي بالضبط. كيفاش؟ شوف كيفاش نجي لهنا باش نعاود نحطهم كيما هما بالضبط بال بالأخضر معناتها. دونك هذه باش تاخد صفر، وهذه باش تاخد صفر، وهذه باش تاخد زيرو. هذه شوية من هنا قلنا عندك هذه واخدة زيرو، وهذه واخدة زيرو، وهذه باش تاخد، هذه باش تاخد ان. هاو باش تاخد ان حسب الموجود لهنا هكا ضروري، حسب البارتي هذي. هاو هذه اللي موجود في التابلو. دونك انا لهنا اللي لقيته في التابلو حطيته. مي مالوروزمون الخدمة متاعنا ما بارتير من البوان هذي ان سوي با لو تابلو. شوف علاش. دونك احنا لهنا في البوان هذي هاك اش عندي لهنا؟ عندي زيرو. اوكي انت عندك زيرو وزدت هذا طفيته. دونك نورمالمون باللوجيك لهنا باش تلقى زيرو. دونك لهنا عملناه في الباك اللي خلى الكورب هكا واللي خذاه لهنا معناتها هذه زيرو واللي خذاه كان في البلاصة هذه حسبوله صحيح. خاطر ليفولوسيون تاع التابلو تقف لنا هكا معناتها حد من هنا هكا هذا كله هو التابلو. بعد التابلو وما هما لهنا جاو عملوا قالك ربطوك كومبليتي ابارتير، ربطوك بالتابلو لهنا. اوكي دونك اللي يخدم باللوجيك نتاع التابلو صحيح، واللي يخدم باللوجيك تاع اون باسكول عاديه حسبوا له صحيح. باهي
نمشيو تو في آخر زون، اللي هي الزون هذيا، باش نكملها بالأحمر. دونك هنا اش صار، دونك هذا أن، وهذا باش يقعد في السفل، وهذا باش يقعد في الأن. دونك لهنا نتوما كان تثبتوا في الكوريكسيون تاع الباك باش تلقاو كيما هاكا. في الباك باش تلقاو كوريكسيون هاكا. اوكي، واللي يخدمها زيد عملوه هكا، هذي خذا كل ان، حسبوا الريزولتا تاعها. دونك نتلقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وربي يوفق الجميع.